اليوم راح اخلي العالم اول شيء تاكل شيبس وترجع تسد القبق، وورا شوية راح اقول له تخيل اي نكهة تريدها، اي نكهة تريدها بالعالم، وراح تطلع هنا داخل هذا ال box. فهو راح يفتح ال box وراح تطلع له حيه. تعالوا خلينا نشوف شنو رد فعل العالم. هاي الاي، افتح ايدك هيك، تمام؟ شرد من عندك، سوي نفسي، خلي ايدك الثانية هيك نفسي، او لا تتحرك، لا تتحرك. شوف، راح نطلع ورقة ثانية. عندي هنا شنو هاي؟ ال king، الشايب. باوع، هذا الشايب وهذا الاي. تعال شوف، ركز بقى، 1 2، صار الاي بيدك. برا الطنية. شوف هاي بيدك، شوف بيدك. شوف بيدك. اقلبها، هدها هدها هدها. لا لا، هدها، يعني طوبة اسفنجيه عاديه. okay، شوف، راح اسوي له ايه هيك. شوف، ركز، راح نضغط عليه هيك، صاروا اثنين. الله مسلم. بابا، بابا، هاي وحده راح نخليها هنا اسمها نور، وهاي احمد راح نخليها هنا. سد ايدك عليها قوي، اقلبها هيك بقى، ركز بقى، هاي التفت، افتح ايدك. دخيلك يا علي. شوف، هذا المكعب محلول ما محلول، صح؟ افتح ايدك هيك، افتحها خوش. راح اخليه هنا بايدك، okay؟ راح اخلي هذا ال box فوقه هيك، تمام؟ ما راح تخيل وياي انه انا راح الزمه وراح ابدا احل بيه. راح ينحل؟ شلون ينحل؟ لان انا ساحر. شوف بقى. عشان صار. شوف، الزم هاي الجداحه، اشعل اياها هيك. شوف بقى. راح اراويك اسهل طريقه نجيب بيها فلوس. عندي هنا هذا رقم 8 وهناك كارت عادي طبيعي، صح؟ تعال شوف هنا، تعال. 1 2، صارت 5. شوف، تأكد من هذا بيها شيء. تعال وخر شوي هيك. ايوه. اختار اي نكهة ثانية تريدها، اي نكهه. بصل، بصل. افتحها وراح تشوف اكو بصل. تعال تعال، ظل ظل قاعد، ظل قاعد. شوف هاي شنو هنا؟ شيبس، تمام؟ ايه. ذوقه. لا لا. Okay، راح اخليه هنا. افتح ايدك هيك، سويها، افتحها، افتح ايدك هيك، خلي ايدك فوقها هاي، خلي ايدك هاي فوقها هنا. اختار يا شيبس تريد، يا نكهة، يا نكهة تريد. يعني. شنو تريد؟ بالجبين، حارة؟ بتجيب. بالجبين. شوف، افتحها، يلا افتحها وشوف. وذوق، ذوق هاي النكهة، ذوق شنو هاي النكهة على السريع. جبن. شنو هي؟ جبن. بالجبن. افتح ايدك هيك، سوي مثلي، ايدك ايدك اثنيناتن على السريع، خلي ايدك فوقها. اختار، اختار اي نكهة ببالك، قولها. تيريتوز، ما ادري شو اسمه هذا الازرق. يعني حار تريده؟ ايه، حار. طيب، اذا طلع حار راح تنصدم؟ طبعا انصدم، اشياء ما في. شوف بقى، افتحها وشوفها، النكهة راح تطلع لك. والله بس تطلع لي طير، شنو؟ لا لا، هي راح يطلع لك دوريتوس، والله صدق. افتح.